مرحبا بكم مع تمرين جديد. هاد التمرين مأخوذ من واحد الكونترول داناليز، والهدف من هاد التمرين هو نوجدو الانف ايسيب ديال هاد المجموعة او. لذلك كتبنا هاد المجموعة او على شكل اتحاد مجموعتين ا و بي، وغنعتبرو اون سويت ا ان مرتبطة بهاد المجموعة ا، و اون اوتر سويت بي ان مرتبطة بالمجموعة بي، لأن كما كنعرفو لي سويت سو دي زابليكاسيون من ان دون ار، بحيث إلا لقينا هاد لا سويت ا ان مثلا لقيناها كرواسونت، بالتالي فالانف ديال المجموعة ا غيكون هو ا زيرو، لأن عندنا هنا لكل ان من ان. ولا لقينا هاد لوتر سويت بي ان ديكرواسونت، ف سوب دو بي غيكون هو بي ان، لأن عندنا هنا لكل ان من ان اطوال. ومنه غنستنتجو الانف او سوب دو او. ولكن قبل ما نستنتجو خصنا نبينو شيئين. نبينو أن سوب دو ا اتحاد بي كيساوي لنا الماكس دو سوب دو ا سوب دو بي، والانف دو ا اتحاد بي كيساوي لنا المين دو ا، المين ديال انف دو ا انف دو بي. ونبينو كذلك هاد التأطير هذا اللي معطي لينا. ونبداو مع السؤال الأول. alors montrer que a اتحاد b borné et que sup de a اتحاد b كيساوي لنا الماكس دو sup de a sup de b. هاد بوغني غنبينوها او ميم طون وحنا كنجاوبو على هاد سوب. الا بينا سوب دو ا اتحاد بي اكزيست، يعني راه هاد ا اتحاد بي ماجوري. ولا بينا ان اف دو ا اتحاد بي اكزيست، يعني غنبينوها انها مينوري، دونك غتكون بوغني. الوغ باش نبينو ان سوب دو ا اتحاد بي كيساوي لنا الماكس دو سوب دو ا سوب دو بي، خصنا نبينو اولا ان سوب دو ا اتحاد بي اصغر او تساوي من الماكس ديال سوب دو ا سوب دو بي. ثم نعاودو نبينو ان سوب دو ا اتحاد بي اكبر او يساوي ماكس دو سوب دو ا سوب دو بي. بالتالي هذا كيستلزم ان سوب دو ا اتحاد بي كيساوي لنا الماكس دو سوب دو ا سوب دو بي. نبينو اولا ان سوب دو ا اتحاد بي اصغر او يساوي الماكس دو سوب دو ا سوب دو بي. دونك عندنا اولا غنطلقو من المعطيات ان ا et b deux parties non vides bornées. دونك عندنا a est borné، دونك a est majoré. borné يعني minoré et majoré، دونك a est majoré par sup de a. نفس b est borné، donc elle est majorée par sup de b. donc ومنه ف a اتحاد b est majoré par الماكس في هادو، ماكس سوب اللي كبير في هادو سوب دو ا سوب دو بي. ومنه دو ف سوب دو ا اتحاد بي اكزيست، راه كاين. دونك هاد ا اتحاد بي اي ماجوري. دونك عندنا سوب دو ا اتحاد بي فهو غيكون اصغر او يساوي الماكس ديال هادو، الماكس ديال سوب دو ا سوب دو بي. احنا بينا هادي الان، خصنا نبينو ان سوب دو ا اتحاد بي اكبر او يساوي الماكس ديال سوب دو ا سوب دو بي. دونك ريسيبروكمون عندنا ا، دونك عندنا هاد سوب دو ا اتحاد بي اكزيست، دونك الي ماجوري. عندنا ا اتحاد بي اي ماجوري par
الماكس في باغ سوب دو أ اتحاد بي. أ اتحاد بي. عندنا أ ضمن أ اتحاد بي، دونك أ est majoré par هاد سوب دو أ اتحاد بي. نفس الشيء بي ضمن أ اتحاد بي، دونك بي est majoré par سوب دو أ اتحاد بي. ومنه كنستنتجو أن سوب دو أ اتحاد بي فراه أكبر أو يساوي الماكس ديال هادو، الماكس ديال سوب دو أ سوب دو بي. إذا من هادي و هادي مثلا سميناها أ إي دو، كنستنتجو أن سوب دو أ اتحاد بي كيساوي لنا الماكس ديال سوب دو أ سوب دو بي. بنفس الطريقة يمكن نجاوبو على الجزء الثاني من السؤال، أن هاد الأن في دو أ اتحاد بي كيساوي لنا المين دو أن في دو أ المين دو أن في دو بي. الآن نمرو للجزء الثاني من السؤال. On se propose de chercher le borne sup et inf de هاد E. Montrer que E est borné. طريقة سهلة، أسهل طريقة باش نبين أن هاد أو بورني هي تستعمل المتفاوتة المثلثية. عندنا لا فالور أبسولي ديال واحد على اثنان أس إن زائد ناقص واحد أس إن على إن، بعد لكل إن كينتمي لإن إطوال. نعم، فهي أصغر أو تساوي القيمة المطلقة ديال واحد على اثنان أس إن زائد القيمة المطلقة ديال ناقص واحد أس إن على إن، وهذه أصغر أو تساوي. دونك أكبر قيمة يمكن ياخدها هاد واحد على اثنان أس إن هي إلا خدا القيم إن أصغر قيمة في إن إطوال، يعني واحد. نفس الشيء هادي، دونك أكبر قيمة يمكن ياخد هاد العدد هي واحد اللي كيساوي لنا 3 sur 2. القيمة المطلقة ديال هاد أو أصغر أو تساوي 3 على جوج، ومنه فهاد التعبير واحد على اثنان أس إن زائد ناقص واحد أس إن على إن فهو أكبر أو يساوي ناقص 3 على اثنان وأصغر أو يساوي 3 على اثنان. ومنه كنستنتجو أن هاد أو إي بورني، إلي ماجوري إي مينوري. دو والوغ أون بوز أ كتساوي لنا هاد المجموعة هادي، و بي كتساوي هاد المجموعة هادي. مونطخي كو أن في دو أ أصغر أو يساوي سوب دو أ، أصغر قطعة من الزيرو، و أن في دو بي أكبر قطعة من الزيرو وأصغر أو يساوي سوب دو بي. أون ديدويغ سوب دو أ. مادام هنا في السؤال نبينو أن أن في دو أ أصغر من سوب دو أ أصغر وأصغر من الزيرو، يعني و لي زيليمون دو أ مأطرين ما بين الأنف و سوب دو أ، يعني هذا لي زيليمون دو أ نيجاتيف، نبينو أنهم سون توس نيجاتيف. باش نبينوها يكفي فقط أن نلاحظو أن اثنان أس إن زائد واحد فهي أكبر قطعا من اثنان أس إن، وبالتالي فواحد على اثنان أس إن زائد واحد أصغر قطعا من واحد على اثنان أس إن زائد واحد، ومنه فالفرق ديالهم أصغر من الزيرو. إذا بالتالي فتو لي زيليمون دو أ سو سون نيجاتيف، يعني صغر قطعا من الزيرو، ومنه فأنف دو أ أصغر أو يساوي سوب دو أ أصغر قطعا من الزيرو. هذه باينة أن أنف دو أ أصغر تساوي سوب دو أ، يعني كما بغيت تكون المجموعة. بالنسبة لبي لكل ان من إطوال فهادو لي زيليمون دو ان ديال هاد بي فسو سون دي زيليمون بوزيتيف، ومنهم فهما كبر من الزيرو، وكنعرفو أن أنف ديال شي مجموعة أنف دو بي فهو أصغر أو يساوي سوب ديال هاد المجموعة سوب دو بي، ومنه المطلوب on déduire que سوب دو E. donc سوب دو E غيكون هو سوب دو بي.
والانف دو ا هو الانف دو او هو الانف دو ا. الوغ اون بوز هاد بي ان حنا غنسميوها ا ان لانها مرتبطه لنا بهاد المجموعه ا، دونك باش ميوقعش التباس نسميوها ا ان، والاسويت الاخرى نسميوها بي ان. Alors montrer que Bn est croissante on déduire f de a. Donc هنا يكفي نشوفوا إشارة ان زائد واحد موان ان باش نلقاو أنها موجبة، وغنستنتجو أنها كرواسونت. دونك إلا كانت هاد ان بعد ما نبينو أنها كرواسونت، بالتالي وهنا عندنا الانف دو ا راه غيكون هو الانف دو او، وبالتالي فالانف ديال هاد ان ديال الانف ديال ا غيكون كيساوي لنا ا زيرو. ا زيرو بويسك لكل ان من ان، دونك ا زيرو ومنه لا عوضنا ان هنا بزيرو، نرجعو لهنا عوضنا ان بزيرو غنلقاوه كيساوي لنا واحد على اثنان ناقص واحد كيساوي لنا موان زان دومي. وكما حسب السؤال السابق الانف دو ا اتحاد بي كيساوي المين دو انف دو ا الانف دو بي. دونك راه هنا بينا في هادي ان انف دو ا اصغر قطعا من انف دو بي، دونك كيساوي لنا موان زان دومي. هذا هو الانف دو او. احنا وجدنا الانف دو او، الان بنفس الطريقه يمكننا نوجدو السوب دو او، لذلك غنعتبرو لوتر سويت بي ان. دونك نضع بوز مهما يكون ان كينتمي لان اطبال، اون بوز بي ان كتساوي لنا هاد واحد على اثنان أس اثنان ان زائد واحد على اثنان أس ان. دونك هنا واضح ان هاد ان اطوال، واضح ان هاد لاسويت ديكرواسونت، كلما كبرت القيمة ديال ان كتصغر القيمة ديال هاد التعبير هذا. دونك عندنا هاد بي ان ديكرواسونت، وبالتالي سوب دو بي غيكون هو بي ان اللي كيساوي لنا دونك واحد على اثنان أس اثنان اللي هي ربعة زائد واحد على اثنان كيساوي لنا ثلاثة على ربعة. وكما بينا سابقا فإن سوب دو ا اتحاد بي كيساوي لنا الماكس ديال سوب دو ا سوب دو بي. دونك هنا في هذا السؤال حسب هذا السؤال فإن سوب دو بي أكبر قطعا من سوب دو ا، دونك فكيساوي لنا ثلاثة على ربعة. ومنه كنكون استنتجنا الانف دو او والانف دو بي بهذه الطريقة هذه. شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.